كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه الشروحات ديال الموديل استراتيجي اندستريال ديال ايسيس. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخصوه لا استراتيجي دانترناليزاسيون. بالنسبه لاول حاجه، لا استراتيجي دانترناليزاسيون est une stratégie d'extension d'une entreprise ou de son marché national. يعني هاد لا استراتيجي دانترناليزاسيون هي واحد لا استراتيجي ديكستونسيون دون انتربريز، يعني هي واحد الاستراتيجيه ديال التوسع كتبعها لونتربريز. ولكن ليكستونسيون فاش و ديلا دو سون مارشي ناسيونال، يعني كتحاول يعني من بعد ما كتسيطر على لو مارشي ناسيونال ديالها، فاش كتوسع في لو مارشي ناسيونال ديالها كتطمح انها تزيد لو مارشي انترناسيونال. هادشي اللي قاصدين بلا استراتيجي ديكستونسيون، يعني لونتربريز كتبغي تمشي بعيد على لو مارشي ناسيونال ديالها، يعني كتولي كتسمح في لو مارشي انترناسيونال. هنا دابا غادي نشوفوا دوك لي موداليتي اللي ممكن نستعملوهم في هاد لا استراتيجي دانترناليزاسيون. اول حاجه ليكسبورتاسيون. L'entreprise vend tout ou partie de sa production réalisée dans son propre pays à l'étranger. يعني l'exportation شنو هو؟ واحد l'entreprise vend يعني كتبيع tout او بارتي، يعني كتبيع كل شيء او لا واحد لا بارتي من سا برودكسيون، يعني كتبيع واحد البارتي من واحد الجزء من الانتاج ديالها. réalisé dans son propre pays يعني كانت منتجاتو في البلاد ديالها، يعني بروبر بي في بلادها، ولكن كتبيعو على لترونجي، يعني كتمشي كديه برا كتبيعو. هذا هو ليكسبورتاسيون. يعني نعاودو، ليكسبورتاسيون هو واحد لونتربريز كتنتج لا برودكسيون ديالها وكتمشي كتبيعو كلشي على برا، يعني في لترونجي، اولا كتبيع واحد البارتي من داك البرودكسيون في لترونجي. هذا هو ليكسبورتاسيون. بالنسبه للموداليتي الثانيه لا ديستريبيسيون على ليشيل مونديال، يعني هذا يعني التوزيع العالمي. كيفاش؟ المهم غادي نشوفوا هنا il s'agit de la signature d'accord inter-entreprise pour la distribution du produit. يعني كيفاش هاد لا ديستريبيسيون على ليشيل مونديال هو واحد لا سيناتور، يعني واحد التوقيع على الاتفاقيات اللي كتكون ما بين لي زونتربريز. لاكور هو اتفاق، دونك التوقيع على الاتفاقيات اللي كتكون ما بين لي زونتربريز. علاش؟ pour la distribution des produits، يعني باش يوزعوا هذوك لي برودوي في لي بوين دو فونت باش يتباعوا. باش نشرح لكم اكثر، يعني مثلا انا واحد لونتربريز كاينه عندي هنا في الماروك كتبيع دي برودوي، دونك غادي نمشي ندير واحد الاتفاقيه مع واحد لونتربريز اخرى باش مثلا هذيك لونتربريز تمشي تبيع لي برودوي ديالي في فرنسا ولا في اسبانيا، يعني شي حاجه بحال هكا دير ليا هي لا ديستريبيسيون دي برودوي. Les principales formes sont la cession de licence et la franchise. يعني هاد لي زاكور، يعني هاد الاتفاقيات اللي كيكونوا ما بين الشركات بوغ لا ديستريبيسيون دي برودوي غيكونوا على شكل اش، يعني شمن كونطرا غادي يستعملوا باش يوقعوا عليها. كاين لا سيسيون دو ليسونس وكاين لا فرانشيز، تقريبا نيت راه كيتشابهوا. يعني شنو معنات هاد لا ليسونس دو لا سيسيون دو ليسونس او لا هاد لا فرانشيز؟ يعني مثلا انا فاش كنمشي كنتعاقد مع واحد لونتربريز باش دير لي لا ديستريبيسيون ديال لي برودوي ديالي، يا اما نلتج لهاد لا سيسيون دو ليسونس او لا فرانشيز. يعني فاش كنتعاقد معاها على شكل لا سيسيون دو ليسونس او على شكل كونطرا ديال فرانشيز، يعني نكون انا يا اما بعت ليها لا مارك ديالي او لا عطيتها واحد الرخصه باش تصرف لا مارك ديالي تمشي تبيعها في دي زوتر بيي. هذا هو لا سيسيون دو ليسونس ولا فرانشيز، حيت دابا هي ممنوع انها تصرف لا مارك ديالي من غير الا عطيتها انا يعني الموافقه عن طريق هاد لي فورم. دابا غادي نشوفوا اخر موداليتي في هذا الفيديو، لامبلانطاسيون à l'étranger. بالنسبه لهاد لا استراتيجي دانترناليزاسيون، dans ce cas l'entreprise réalisait des investissements directs à l'étranger et DE qui prenaient généralement de forme. يعني هاد لامبلانطاسيون à l'étranger dans ce cas l'entreprise، يعني في هاد الحاله l'entreprise كترياليزي، يعني كتحقق، يعني كدير واحد لانفستيسمون ديريكت على لترونجي، يعني كتستثمر بواحد الشكل مباشر في
في ليترونجي يعني برا ديال البلاد. هاد لانفستيسمون ديريكت ا ليترونجي كنسموه الاي دي او. المهم هاد الاي دي او كيبروني جينيرالمون دو فورم، يعني كيرتكز على جوج ديال لي فورم، يعني ممكن نخدمو عليه عن طريق جوج ديال لي فورم، يا اما par la création d'entreprise او لا par le rachat d'entreprise. بالنسبه à la création d'entreprise peut se faire soit par la création de filiales de commercialisation ou de production totalement contrôlée par l'entreprise. Dans ce cas, l'entreprise devient une firme multinationale. Donc في هذه الحاله ديال la création de l'entreprise, l'entreprise شنو كدير la création de filiales، يعني كتكري يعني كتخلق واحد الفرع. هذا الفرع يقدر يكون كوميرسياليزاسيون يعني يكون تجاري، او لا كتخلق واحد الفيليال دو برودكسيون يعني واحد الفرع ديال الانتاج في واحد البلاد اخرى، يعني ا ليترونجي ديما توتالمون كونترولي بار لونتربريز. المهم هاد الفيليال يا اما كيكون كوميرسياليزاسيون او لا ديال البرودكسيون راه كونترولي بار لونتربريز، يعني كيكون كتسيطر عليه لونتربريز بواحد الشكل كامل. Dans ce cas, l'entreprise devient une firme multinationale. يعني في هذه الحالة l'entreprise كتكون واحد لا فيرم، يعني كتكون واحد الشركة متعددة الجنس، عندها متعددة الجنسيات، بحال مثلا كوكاكولا راه سي une firme multinationale. Donc une fois تسمعوا هاد لا كرياسيون دونتربريز ديما يجي في بالكم بلي راه لونتربريز كتخلق واحد الفيليال يعني واحد الفرع تجاري او لا واحد الفرع ديال البرودكسيون يعني ديال الانتاج في واحد البلاد اخرى. يعني في هذه الحاله راه كتكون واحد لا فيرم ملتي ناسيونال. بالنسبه لا فورم الثانيه اللي هي لو راشا دونتربريز بو اتر سو فورم sous la forme d'opération de fusion, d'absorption ou de prise de participation entre dans entreprise ou l'acquisition. يعني هاد le rachat d'entreprise peut être sous la forme d'opération، يعني يمكن l'entreprise تخدم، يعني هاد le rachat dans l'entreprise هي واحد l'opération، يعني في هاد الحالة l'entreprise كتلتجئ لواحد العملية ديال يا إما فيزيون أو لا فيزيون d'absorption. بالنسبه لهاد الفيزيون وفيزيون دابسوربسيون راه شرحناهم في الفيديو الفايت، شفناهم في الكروسانس اكسترن، دونك اللي ما شاف الفيديو رجع باش يفهم بالضبط شنو هو فيزيون وشنو هو الفيزيون دابسوربسيون. يعني في هاد الحاله لونتربريز كتلتجئ يا اما لهاد الموداليتي ديال الفيزيون او لا الموداليتي ديال الفيزيون دابسوربسيون او لا كتلتجئ لا بريز دو بارتيسيباسيون، يعني المساهمه في راس المال entre deux entreprises. يعني هاد لا بريز دو بارتيسيباسيون كيكون ما بين جوج ديال لي زونتربريز او لا كتلتاج لاكوزيسيون يعني الاستحواذ على واحد لونتربريز. هكا نكونوا سالنا لا استراتيجي دانترناليزاسيون. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، ولا جاب الله ما فهمتوا شي حاجه تقدروا تخلوها ليا في كومونتير في التحت ونشرحها لكم. خليكم بخير وعلى خير، ونلقاكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.